صاحبي، اذا كتقلب على خدمة او قريب غتحتاج تقلب على خدمه، سمعني حتى الاخر. كمقاول كنحتاج بزاف المرات ناس يخدموا معنا او يخدموا مع واحد من الشركاء ديالنا اللي هما عبارة عن شركات ومشاريع هنا في المغرب، وكنخدم بجميع المواقع اللي فيهم هاد l'opportunité ديال انني نلقى ناس اللي يقدروا يخدموا معايا. كاين اليوم غنقول لك احسن بلاصة تقدر تلقى فيها خدمه. اول option، اذا كنتي كتقلب على خدمة دابا او لا في اقرب وقت، دخل Indeed. ثاني option، اذا كنتي مازال كتقرا او راك خدام وباغي تطلع la chance ديالك انك تلقى خدمة مزيانه في الاول او تلقى خدمة احسن من ديالك، فكنصحك انك تبدا خدام على LinkedIn ديالك من دابا، حيت غيعاونك تبين المهارات ديالك، تكبر ال network ديالك، وبالتالي تلقى فرص احسن في المستقبل. كخلاصه، بغيتي تخدم دابا، عليك بالموقع ديال Indeed. بغيتي تخدم او لا تلقى خدمة احسن في المستقبل، عليك ب LinkedIn، وبالخصوص صناعة المحتوى في LinkedIn. شارك الفيديو مع صاحبك ولا صاحبتك اللي كيقلبوا على خدمه. تهلا في راسك، سلام.